السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في حصة ديوان الحماسة من فصل الجامعة الرضوية منزل الإسلام أونلاين. فيا أيها الطلبة الأعزاء، اجلسوا في هذه الحصة من عينها بكل ما لكم من الوعي والإصغاء، وتخضعوا للمحاضرة بإمعان النظر وحسن الصفاء، واجتهدوا في الحصول على العلم، فبذلك يزدهر مستقبل الحياة، وترافد لكم الآمال المتدفقة في قلوبكم، وتتيسر لكم الفرح والابتهاج إن شاء الله فيما بعد. فتشرفوا هذه الجمل بالقبول كما هو فيكم المأمول. أولا نقرأ العبارة فاستمعوا لها وانصتوا، ثم نوضح المفردات ونلقي عليكم معاني الأبيات. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال أبو حنبل الطائي: لقد بلاني على ما كان من حدث عند اختلاف زجاج القوم سيار، حتى وفيت بها دهما معقلة كالقار أردفه من خلفه قارو. قد كان سير فحلوا عن حمولتكم إني لكل امرئ من جاره جار. وقال أبو حنبل الطائي. أبو حنبل الطائي هو شاعر جاهلي يقول ويبين في هذه الأبيات ما له من الأنعام على سيار، حيث إنه أعطاه كثيرا من الآبال، فبعد ذلك هو يبين في هذه الأبيات ما أعطاه ويقول: لقد بلاني على ما كان من حدث. حدث معناه الحوادث، حوادث الدهر. بلا معناه امتحن واختبر. عند اختلاف زجاج القوم، زجاج جمع الزج، الزج معناه ما يكون في أسفل الرمح من الحديدة، فهمتم؟ يقال بالأردية أني. سيار هو اسم للرجل، هو فاعل لقوله بلاني، فالمعنى لقد بلاني على ما كان من حدث عند اختلاف زجاج القوم سيار، أي إن سيار قد امتحنني واختبرني على ما أصابني من مصائب الدهر وحوادث الدهر عند اختلاف زجاج القوم، أي حينما تردد القوم وترددت حديدة من القوم، وعند إتيان وذهاب زجاج القوم وحدائدهم وسيوفهم ورماحهم، ففي ذلك الوقت وفي شدة مصائب هذه التحملات، هذه التحملات المصائب، إن قد بلاني واختبرني سيار. يقال بالأردية سیار نے مجھے حوادث دہر، زمانے کے مصائب اور آلام کے وقت میں، جس وقت کے قوم کی انیاں آپس میں متردد تھیں، ایک دوسری کی طرف آ رہی تھیں جا رہی تھیں، یعنی ازدحام رحام تھا، تو ایسے وقت میں اس نے مجھے آزمایا اور مجھ سے کچھ مانگا تو میں نے اسے اتنے اونٹ دے دیا ایسے وقت میں. فَإِنَّهُ يُبَيِّنُ فِي هَذِهِ الْأَبْيَاتِ مَا لَهُ مِنَ الْجُودِ وَالسَّخَاءِ. فهمتم؟ حتى وفيت بها دهما مؤقلة كالقار أردفه من خلفه قار. حتى وفيت، وفى يفي وفيا معناه أعطاه كاملا. بها الضمير عائد إلى الآبال. دهما هو منصوب على الحالية. دهما أي سودا. دهم جمع الأدهم، الأدهم معناه الأسود. فإن الآبال السود كانت مرغوبة عند العرب كما الحمر. معقلة أي مشدودة بالعقال. العقال هو الرسن والحبل
یشد به الآبال اور تشد به الآبال کالقار، القار مانا ہو الجبل الشامخ العظیم، الجبل الذي يكون في القدر والضخامة عظيمة اردفه أي يكون بعده أو خلفه من خلفه قاروا، قار معناه الجبل الشامخ. فالمعنى حتى وفيت بها دهما معقلة أي إنني قد أعطيته كاملة من الآبال السود، معقلة أي مشدودة في مكانها، حيث هي كانت مشدودة معقلة في مكان واحد، فلذلك هو قد تيسر له الوصول إليها من غير خوف ومن غير وجل، لذلك هو قال معقلة كالقار. القار أي كانت تلك الآبال ضخمة كالجبال، هو تشبيه كالقار أردفه من خلفه قار، أي إنها كانت في القدر والعظم كالقار والجبل الشامخ حيث يكون خلفه جبل شامخ آخر. يقال بالأردية حتى وفيت بها دهما معقلة، میں نے سیار کو کالے کالے اونٹ دے دیے، مکمل اونٹ دیے جو اپنی رہائش گاہوں میں بندھے ہوئے تھے کہ جن تک پہنچنا اس کے لیے کوئی خوف نہیں تھا. کلقاری جو نہایت عظیم و ضخیم اونٹ تھے، اس سے بلند و بالا پہاڑ کی طرح جس کے پیچھے ایک دوسرا بلند و بالا پہاڑ ہو، یعنی ضخامت میں تشبیہ دے رہا. قد كان سير فحلوا عن حمولتكم إني لكل امرئ من جاره جار. قد كان هنا تامة، سير هو اسمه، وها هنا الاسم فحسب لا يحتاج إلى خبر فإنه تامة. فحلوا هو أمر من حل يحل، حل بالمكان أي نزل بالمكان، فحلوا أي انزلوا بهذا المكان. عن حمولتكم، الحمولة معناه الهدج، فهمتم؟ أو المعنى هنا المركب. عن حمولتكم إني لكل امرئ من جاره جار، منها هنا للبدل أي إنني أكون لكم جارا بدل جاركم. فالمعنى قد كان سير فحلوا عن حمولتكم أي إنكم قد سرتم فيما قبل بكل ما عليكم من الخوف والوجل، ولكن حينما أتيتموني فهذا الإتيان وهذا السير وهذا السفر إلي لكم هو في غاية من الأمن. فهمتم؟ فإنكم قد أتيتم إلى المأمن. فحلوا عن حمولتكم أي انزلوا لدي عن ركابكم. إني لكل امرئ من جاره جار فأنا لكل واحد منكم جار بدل جاره، فأنتم لدي وعندي لا تحسون انفرادية ولا وحشة، ولا بل أنا أكون جارا بدل جاره، وأخ أنا أكون أخا بدل أخيه. يقال بالأردية قد كان سير، تمہاری اس سے پہلے سفر رہتے تھے خوف کے عالم میں، لیکن تمہارا یہ جو سفر ہوا ہے یہ سفر امن کی جگہ میں ہوا ہے. فحلوا عن حمولتکم، تو تم اپنی سواریوں سے اس جگہ پر میرے پاس آ کر اتر جاؤ. انی لکل امرئ من جارہ جار، میں تم میں سے ہر ایک کے لیے اس کے پڑوسی کے بدلے میں پڑوسی ہوں گا، اس لیے میرے پاس خوف زدہ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. قد انتہى الدرس، الی اللقاء انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.